إلى فقرتنا الطبية عن السعال الديكي. هو مرض بكتيري حاد يتميز بكحة أو سعال يشبه صوت الديك. ازدادت حالات المرض في السنوات الأخيرة تحديدا عند الأطفال الذين يقل أعمارهم عن 6 شهور، وأيضا ما بين 12 و 14 سنة. وتبدأ العدوى بعد أسبوع من بدء التعرض للعدوى حتى 3 أسابيع بعد ظهور الأعراض عند المريض عن طريق رذاذ العطس أو الكحة. المزيد ينضم إلينا في الاستوديو الدكتور عمر عباس أحمد، استشاري طب الأطفال. أهلا وسهلا دكتور. صباح الخير دكتور. مرحبا. الخير. يا أهلا وسهلا. كلمك دكتور. أهلا، منور. كيف الحال؟ كيف حالك دكتور؟ يعني يمكن طلعت قبل شوية على الفيديو الطفل، يعني صراحة يعني حزننا على هذه طريقته في الكحة. إيش سببها بالضبط، وهل هي بتوصل لحالات سيئة أحيانا؟ هي يعني لو أخذنا بدينا من الأسوأ بتؤدي للوفاة في الأطفال الأقل من 6 شهور. ودول ما بكحوا، يعني بيحصل معاهم اختناق في التنفس. لأنه باين في اختناق كذا، الطفل وقاعد أحسه يختنق مش قاعد يكح. بالضبط، ما بيعرفوا يكحوا. فهو من الأمراض اللي اختفت لفترة طويلة ورجعت مرة ثانية، كأنه البكتيريا نفسها بدأت تغير المحور الجينات وبدأت تظهر في يعني مش الأطفال، في سن البلوغ بين 12 ل 15 سنة. لأنه دول فترة التطعيم للمرض بيبتدي في السنة الأولى والثانية. والتطعيم يكون ضد البكتيريا نفسها. أيوة، إيش اسمها؟ طيب إيش اسم التطعيم؟ البكتيريا اسمها يعني بورتديلا لا بلاش الاسم الطبي. إيش الاسم اللي ممكن الأهل يعني يروحوا يسألوا عنه؟ يعني لا، تطعيم السعال الديكي. اسمه تطعيم المرض السعال الديكي. أيوة. وهم 5 تطعيمات، 3 في السنة الأولى، وبعدين لازم تبتدي في شهرين. يعني احنا شفنا 3 حالات في السنة اللي فاتت في أقل من شهرين في الإمارات. صار معهم في الإمارات. حصل حالة وفاة؟ لا، الحمد لله. الحمد لله. لأنه يتعرفنا عليها وتعالجوا. فالتطعيم في شهرين مهم جدا، يبتدي في شهرين ويستمر بعد كده. 5 جرعات في السنتين الأوائل، في السنتين الأوائل 4، وفي السنة قبل المدرسة بنديهم جرعة ثانية. طيب دكتور، عادة الكحة أو السعال مربوط بإنفلونزا أو يعني برد، أوكي؟ طيب السعال الديكي هو مرض بحد ذاته، يعني مرض مختلف تماما، وبس سمي بالسعال الديكي عشان يمكن أبرز شيء في الكحة اللي تشبه صوت الديك. صوت الديك. طبعا معظم الأمراض اللي تشبه الفلو، الإنفلونزا وكذا، البرد، دور البرد، بتبتدي بنفس الأعراض اللي ابتدي بها المرض دي. أوكي. اللي هي راني نوز، يعني يكون في سيلان الأنف. أيوة، وعطس وكحة خفيفة. بس بعد كده الكحة بتتغير. يعني بعد أسبوع أسبوعين الكحة بتتغير، تصير الكحة اللي هي فيها الشهيق مع الصوت الذي يشبه صوت الديك. طيب دكتور، إيش بيحصل بالضبط؟ هو إيش بيحصل للطفل؟ يعني داخله إيش بيحصل حتى يوصل للمرحلة هذه؟ ده سؤال يعني طبي مسؤول. بيحصل التهاب في القصبة الهوائية في حوالين الفوكال كورس، اللي هم المكان يطلع الصوت نفسه في تفاحة آدم. أيوة. بيحصل التهاب، البكتيريا باين عليها بتعمل تغييرات، عشان كده الكحة بتكون هي كحة من هنا. الصدر نفسه نظيف. يعني حتى الدكتور لما يسمع الصدر حيلاقي صدر نظيف، بس هي الكحة يعني مؤثرة جدا ومتعبة جدا. يعني الطفل لما يعني زي ما انت صورت في الفيديو، ايوه، بيتعب الطفل لما يكح يكح يكح، لما لونه يتغير. ايوه، واحيانا يحصل نزيف تحت الجلد من قوة الكحة نفسها. أوف. طيب كيف يعني الأهل ممكن يفرقوا في أول كم يوم إنه لا هذه مو كحة أو يعني انفلونزا أو دور برد عادي، ممكن يشتبهوا إنه هو يكون سعال ديكي؟ هو صعب يعني في الأول، بس المتابعة مع الطبيب، لأن مثلا ما فيها حرارة مرتفعة جدا. يعني الحرارة مثلا نفسها 37 و8 من 10 38، ما بترتفع جدا. والمتابعة مهمة، يعني لما تتغير نوعية الكحة. متى تتغير؟ الأسبوع الثاني. أوف، الأسبوع الثاني. الأسبوع الثاني بيبدأ الطفل يتغير والكحة تستمر بشكل يعني مزعج شوية. هو مبدئيا دكتور يعني الكحة مقاربة شوية للكحة الطبيعية، بس يمكن أظن اللي يزداد عليها هي الشهقة.
أن النفس اللي بياخده ياخذ نفس زي كده تقريبا، لاحظت هي دورين، في لما يكح بكح كحه متواصله لعند ما لونه يتغير ويدعب، بعدين لما يشهق بعد ما يكح لمده طويله، نعم، لما ياخذ النفس ده الصوت اللي هو بيشبه السعال الديكي صار في الشهيق. لأي مدى التطعيم بيقي من الإصابة بالسعال الديكي؟ 100%؟ لا، ما في طبعا، ما في تطعيم 100%، بس يعني تقريباً 97 98% 100%. أجل ليش رجعت الحالات؟ ما أخذوا التطعيم معقول؟ في ناس طبعا دلوقتي مع الهوميوباثيك ميديسين، مع العلاج الطبيعي وما عايزين نعطي تطعيمات، في مجموعات من الناس بدأت ترفض التطعيم. يرفضوا ليش؟ بيكون عندهم أفكار إنه يعني التطعيمات ما هيش يعني صحية للطفل. هل فعلا هذا التطعيم له أي أعراض؟ هل ثبت تأثير مثلا جانبي نادر يمكن جدا، يؤدي للتوحد أو نادر جدا، ما له أي علاقة بالكلام ده. يعني ممكن يأثر يعني في قليل جدا من الأطفال إنه يكون عندهم أعراض جانبية. احنا نود أن نشكر الدكتور عمر عباس أحمد، استشاري طب الأطفال، على هذا الاستعراض للسعال الديكي. شكرا جزيلا لك. شكرا لك. نستعرض معكم أبرز النقاط حول التطعيم السعال الديكي وأيضا طرق العلاج المتوفرة. التطعيم ضد المرض فعال في الحد من الإصابة به وانتشاره. يجب مراقبة الطفل عند التأكد من إصابته بالمرض. المضادات الحيوية تقصر فترة المرض وتمنع انتشاره. يفضل مراقبة الرضيع في المستشفى حتى الشفاء التام.